السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم غادي نحضر معكم العدس بطريقة سهلة بالقرعة الحمراء. بسم الله. عندي هنايا نص كيلو نتاع العدس، 5 دريسات تاع الثومه اللي حكيناهم في الحكاكه، معلقه صغيرة نتاع الخرقوم البلدي، معلقه صغيرة ديال الكمون، معلقه صغيرة ديال السكينجبير، ومعلقة صغيرة ديال التحميره، معلقه صغيرة ما عمراش ديال البزار، ومعلقة صغيرة ديال الملحة، شوية القزبور ومعدنوس، وجوج مطيشات صغار حكيتهم في الحكاكه، وشوية ديال الزيت البلدية. صافي كنخلطوا كاع المكونات اللي عندنا وكنديروا البلول، كنغطيو داك العدس كله هو بالماء. صافي وغادي نردو على نار متوسطه حتى كيقرب يطيب، عاد كنزيد عليه القرعة الحمراء، وبصحه وراحة. والعدس نتاعنا هو موجود.